يرتب قبل ما يجي شهر رمضان المبارك. تعالي يابا، تعالي حبيبة عمر ابوك انت، يا روح ابوك انت. الله ما احلى الحكي، يا روح ابوك انت يابا. شو ناقصك يابا؟ شو بدك يابا؟ يابا تعباني وجعاني، شو مالك يابا؟ يا اخواننا البنات اكل شيء بنزل دمعتين، يا ويله اللي بظلمن، يا ويله يا ويله. والله العظيم يا اخوان، والله العظيم اللي يشوف من الله امر، والله يا اخوه اللي بظلم البنات، اللي يشوف من الله امر في دنياك بالاخرى. والله يا اخواننا اللي يصير يشوف الجهات ملونه، ما يعرف شمال من جنوب، وصارت وبتصير وقاعده بتصير وراح تظل تصير اذا الواحد بظل يظلم بناته.